آخر سؤال لآخر مرحلة، شو كان قياس خصرة لمرته لنابليون؟ رفيع، كتير رفيع، أو كتير كتير رفيع؟ في اشياء ما ضروري تعرفها، بس في اشياء اذا ما بتعرفها كارثة. اليوم العالمي للحد من اخطار الكوارث الطبيعية، ما بيصير لك شيء اذا تحضرت لها.